صباحو صباحيات. ازيكم يا جماعة؟ ان شاء الله في سلسلة جديدة من حلقات للمشاريع الصغيرة. لو انتوا عاوزين تشتغلوا وتزودوا دخل اضافي من البيت، وخاصة لو رجالة او ستات، في حتة ان لو ما عندهمش وقت ان هم يروحوا يشتغلوا في اماكن ويقبضوا فلوس من اماكن تانية، او في نفس الوقت معهمش تكلفة ان يجيبوا دخل، يدفعوا تكلفة راس مال في مشاريع كبيرة، ويقول لك اخد مكان واجر مكان. انا عايز حاجة اشتغلها من البيت تجيب لي فلوس كويسة تزق معايا الحياة، خاصة بعد الغلو اللي احنا بقينا فيه ده. بقت الحياة صعبة جدا على ناس كتير، الغلاء عالمي على مستوى العالم. احنا محتاجين هنا برضو نشوف نحل مشاكل، وربنا يجعل ده خير للناس كلها يا رب، ورزق للناس. هعمل لكم سلسلة حلقات ان شاء الله لمشاريع من البيت. تمام. في مشاريع تكلفتها شبه معدومة، وفي مشاريع لها تكلفة مش كبيرة، تكلفة بسيطة جدا برضو، وفي مشاريع متخصصة للرجالة اللي لها فنيات وخايفين منها. هوري لهم ازاي يعملوها ويعملوها جوه البيت. تمام. وكمان ازاي بعد ما نخلص كل المشاريع دي نقدر ازاي نسوق لها من البيت برضو. ولو حد برضو عنده افكار لمشاريع من البيت يبدأ يتواصل ويبعت لنا الافكار دي ونعرضها على القناة. اتمنى تدعموني بلايك وسبسكرايب والاشتراك في القناة. في يوميات محمد وآلاء. صباحكم زي الفل.